السلام عليكم. في هاد la vidéo غادي نقدموا لكم هاد الكوفرليات ديال الطاليان ديال الماركة سيسي كوفر. كيف ما كتشوفوا هما هادو made in Italy، ماركة سيسي كوفر اللي معروفة عندنا في الماطله وفي les couvre-lits. وهادو راه في qualité اللي طالع طالع بزاف، بحال هذا الا تغطيتي به راه ما تحتاجش المانطا وداك الثقل ديال المانطات وداكشي. شي حاجة اللي ال haut de gamme والثوب ديالها médical، الناس اللي عندهم الحساسية وعندهم الرطوبة في الدار وداكشي راه ما كي. واللوينات ديالو راه كاين هاد الموطارد وكاين هاد الكحل الملكي، شي حاجة اللي زوينة. ما هو ابيض من هنا، من هنا داير بحال ال daim توب anti-tache، ولكن شي حاجة رفيعة فوق داكشي ديال ال anti-tache وشي حاجة مليحة بزاف. وغير الماركة راه توريكم ديال سيسي كوفر. اللي بغى هاد الكوفرليات يتواصل معنا في النمرة، راه التوصيل مجاني لجميع المدن في المغرب كيف كنقولوا لكم ديما. كاين في هاد اللون ال noir، وكاين في هاد الموطارد، وكاين في البوردو، كاين حتى في اللون البوردو واللون ال gris، حتى ال gris كاين. مرحبا بكم في اكسترا ماطله.